السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونستمر في حملة الدفاع على الرسول عليه الصلاة والسلام وعلى المقدسات الإسلامية التي تعرضت في الآونة الأخيرة لهجوم شرس من الرئيس الفرنسي، وهذا آه، ينبهنا على أن فرنسا تتخبط في مشاكل وأزمات داخلية عويصة، لأن قبل مدة اعترف الرئيس الفرنسي السابق فرانسوا هولاند أن فرنسا حينما تعيش أزمة داخلية سياسية كانت أو مالية تلجأ إلى خلق مثل هذه الأحداث، خلق لصرف الانتباه ولصرف النظر إلى أمور خارجية. وقالها يعني بالحرف الواحد أن بعض الهجمات الإرهابية لم تكن لها علاقة بالإسلاميين قط، بل هي كانت من ابتكار ومن خلق الجهاز المخابراتي الفرنسي. إذن هم يفتعلون تلك الهجومات كما حدث في 11 سبتمبر، يعني إلا أن للأسف بعض الناس لا ينتبهون إلى ذلك. Est-ce qu'aujourd'hui, dans notre pays, vous, François Hollande, vous trouvez que les choses sur les libertés sont en danger? Je crois qu'au nom d'une cause qui est juste, nécessaire, lutter contre le terrorisme, on est en train de faire des amalgames et des confusions. C'est-à-dire que celui qui n'est plus dans la norme, qui peut avoir un comportement déviant, qui peut parfois même être au-delà de la loi, peut être assimilé à un terroriste, ce qui là est une atteinte grave aux libertés. Pourquoi on fait ça? Pourquoi le pouvoir politique fait ça selon vous? Je crois qu'il y a d'abord une espèce de mouvement politique, c'est-à-dire de donner le sentiment qu'il y a une menace et que le pouvoir y répond. Donc il y a une intention politique qui est... Ils inventeraient la menace alors? Non, je crois qu'ils ne l'inventent pas. Il y a quand même des actes qui se sont produits, les caténaires, mais on lui donne un sens qui n'est pas le bon et on lui donne une portée, on en fait un acte terroriste comme pour justifier l'intervention sécuritaire du pouvoir et son efficacité. Et puis deuxièmement, il y a une forme de dérive sécuritaire qui justifie des lois sans cesse plus répressives au nom d'une menace qui parfois est réelle et parfois, on le voit bien, est virtuelle ou voire même inexistante. Vous avez وبعض المسلمون أو ما يسمى بالمتمسلمين السلفيين خاصة الذين هم الصناعة البريطانية الأمريكية دائما هم الذين يكونون يعني في رأس الحربة، كما في سوريا، ما يحدث في سوريا، ليبيا والعراق. دائما الهجمات التي تأتي من أولئك المتمسلمون الذين يشتغلون لحسابات المخابرات CIA الأمريكية أو M16 المخابرات البريطانية. المهم فيما يخص فرنسا، ففرنسا في هذه الآونة تعيش أزمة يعني خانقة، والرئيس الفرنسي غير محبوب وغير مقبول في الشارع الفرنسي، لذا توجه بهذا الخطاب لتبيان أن لصرف النظر عن ما يحدث في الداخل. وأقول كمسلمين علينا أن نعي بأن نحن من ساعد هؤلاء للتطاول علينا. لو كنا أناس ذو قيمة وأناس ذو كرامة لما تطاولوا علينا. فنذهب مثلا أقول لبعض بل كل الدول العربية والإسلامية سنجد اللغة الرسمية، لغة المؤسسة تتعامل باللغة الإنجليزية أو اللغة الفرنسية، أي لغة المستعمر، وليس لها حتى استقلال. فقبل يعني مدة حينما سمعت أن فتح في الإمارات المتحدة العربية أكبر متحف في العالم سمي بلوفر، يعني غباء ليس بعده غباء، يعني دناءة، يعني لا يوجد كرامة، لا توجد هوية. لوفر أبو ظبي أو دبي، لا أعلم يعني ما اسم ذاك لوفر، في حين أن كان على يعني
الدولة الإمارات أن تسمي اسم عربي، اسم إسلامي، وليس اسم تأخذ يعني نسخة من متحف فرنسي. هذا يدل عن سذاجة بعض الحكام العرب للأسف. زيادة على ذلك ما حدث في نوتردام كنت أود أن أخصص حلقة، وقد سأفعل ذلك في المستقبل. نوتردام ذلك الحريق كان مفتعلا من قبل السلطات والمخابرات الفرنسية، ولم يكن حريق يعني جراء تماس كهربائي أو إلى غير ذلك. فمن يعني يكشف أن هذا الحريق مفتعل؟ لأن كل الآثار والمجسمات والوثائق القيمة والوثائق يعني الثمينة لم تمسها النار. ففي ذلك اليوم أخذت من نوتردام ونقلت إلى مكان آخر، لأنهم قالوا بأن نوتردام كانت في تلك الآونة بها أعمال للترميم. المهم، وكما يقال يعني البحث جاري حول أسباب الحريق، وهذا بين بأن الحريق مفتعل، لأن فرنسا كانت تعيش أزمة مالية، ولم يكن بد إلا افتعال هذا الحريق. ولا ننسى أن في يوم واحد جمع أكثر من 9 مليون يورو. واذهبوا وابحثوا بأنفسكم في الإنترنت، هناك قائمة بكل المساهمين لترميم نوتردام، ونجد بأن المبالغ الكبرى جاءت من الحكام المسلمين والحكام العرب. فذلك جزاؤكم جزاء موفورا. فنحن هم الذين نساعد على ذلك الفساد. لا نقول نحن الشعوب، فالشعوب هي مستضعفة، لكن لنا قسط من المسؤولية، لأننا لا ندرس، لا نحاول أن نعرف ما هو الرسول، من هو هذا الرسول عليه الصلاة والسلام. كل ما نسعى إليه هو السماع، سمع شيخ أو سمع شيخة تحدث عن الرسول عليه الصلاة والسلام بروايات أغلبها مغلوطة. وفي هذه يعني الأسابيع سأنزل بعض الأشرطة الخاصة بسيرة الرسول عليه الصلاة والسلام من خلال مقارنة ما جاء في التاريخ، وخاصة تاريخ ابن إسحاق وهشام. لذا فالسيرة التي لدينا ليست كلها صحيحة، فهناك خرافات، هناك مس بالرسول عليه الصلاة والسلام إلى غير ذلك. المهم، رجوعا إلى الموضوع، ما يقال أن التهجم الفرنسي على الرسول عليه السلام هذا لا يعني أنهم سينالون من الرسول عليه الصلاة والسلام، فهم يجدفون بالله سبحانه وتعالى ويجدفون بكل الرسل، لأنهم لا يؤمنون بأحد، ولأنهم منهم من ينتمي إلى نادي شيطاني، أي عبدة الشيطان، ماسون إلى غير ذلك، أي لا يؤمنون بالله، بل هم في عبادتهم وفي تقربهم إلى الشيطان يجدفون بالله وبرسله. هذا عندهم أمر عادي. أما نحن فكل ما علينا هو أن ندرس حقا أخلاق الرسول، وأن نتخلق بأخلاق الرسول، وأن نكون كتلة موحدة، حكاما ومحكومين. أما إن كان الحكام يغدقون على فرنسا بالأموال الطائلة، وعلى الغربيين بالأموال الطائلة، وشعوبهم تتدور جوعا وعطشا، فلا يسعني سوى أن أقول إن لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإلى حلقة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.